أفرجت السلطات اليوم عن طاقم سفينة الأسلحة الإيرانية جيهان 1 والتي احتجزت قرب الشواطئ اليمنية في خليج عدن في يناير عام 2012. ونقلت قناة العربية عن مصدر قضائي قوله أن الطاقم يتكون من 9 أشخاص جميعهم يمنيون، وصدرت أحكام ضدهم في نوفمبر عام 2012، حيث قضت محكمة البدايات الجزائية بعقوبة السجن لهم فترات تراوحت بين عام و10 أعوام، وذلك بعد إدانتهم بتهريب أسلحة إيرانية إلى اليمن. ويأتي الإفراج عن طاقم سفينة تهريب الأسلحة الإيرانية جيهان بعد مرور يومين فقط على إطلاق سراح خبيرين عسكريين من الحرس الثوري الإيراني كانا معتقلين في اليمن، وتم تسليمهما إلى وسطاء عمانيين في مطار عدن الأربعاء الماضي.